اقول لسليمه ابنك لسه ما جه؟ اي لسه ما جه البيت. اي طبعا ما يجي البيت، غير انت طردتيه، اذا صار شيء عليه شلون؟ لا تخاف علي، هذا رجع. عباس وينك عباس؟ ها يمه. تعال اقعد. اي ابويا جيت. وين كنت طالع من الصبح لهسه؟ ها؟ كنت ادور على شغل. حصلت؟ وليش ما جبت لنا مسواق وياك؟ هذا ابوي شقي. ابويا قلت لك كنت ادور على شغل، مو حصل الشغل. ها عبالي حصلت، ابويا ابقى بالبيت بعد لا تطلع للشارع لا تسوي لنا مشكلة. هذا هو ابويا. اقول لك ابويا اريد 2000. شو تسوي بيهن؟ اريد اجيب بيهن طعامات للطيور. ها بدأت سوالفك التعبانة؟ ما عندي. ها شوف ايش قلت لك، خو ما وراه فائدة. انت بس سكتي وما لك علاقة، هو ما طالب منك، طالب من عندي وراح اعطيه على عنادك. هاك ابويا وقوم شوف من دق الباب. ولد اليوم من جاي المنطقة؟ بي علي خوي يصير. تعال يا ولد. تفضل حبيبي. ايش عندك هنا؟ وانت ايش دخلك؟ شنو حارس هنا؟ انت ولك كأنك ما تعرفني، انا سجاد شفرة وما قد على المنطقة كلها، ويلا افطر ارجع منها. واذا ما ارجع شو تريد تسوي؟ انا اقول لك ايش راح اسوي، ما راح استخدم وياك الشفرة، راح استخدم وياك غير شيء. اخ يا بعين اليوم انا على والديك. اخ بطني، هسه انا علمك راح اجيب صاحبه واجيك. روح شدك جيب، انا نام انتظرك. منو؟ اهلا وسهلا، تفضلي. ها عبوس شلونك؟ هذا القول مالتكم. ما خليتيه، هو احنا اصلا ما محتاجين. لا عيني شكرا، اشترينا واحد جديد، بس اعذرونا هذا القبق انكسر شوية منه. ها؟ يلا عاد ولا يهمك. اي واليد شوية ماعت منه وانزرف من الشعب. ادري داخل حرب. يلا فدوه فدوه. يلا عيني هذا القورو مالتكم وانا رايحة. دا روحي اليوم ام ابوي يصير دق بوكسات من القوري. هاي شنو هاي؟ هذا يراد الحين. يا عباس الحق انضربت. من ضربك؟ واحد اسمه سجاد شفرة ما ادري شو اسمه، رحت اجيب لي فلوس لقاني وضربني، وقلت له راح اجيب لي صاحبي واجيك. مشينا له. اقول لك عباس خاف ما تقدر له، وهذا القوري شنو جايبه؟ عفا عليك شنو ما اقدر له؟ هذا القوري اليوم الا لابسه براسه. يلا مشينا له، بس خاف هذا القوري لابسه براسك. امشي وشوف ايش راح اسوي بيه. اقول لك هذا وين صار؟ مو حتى رجلينا طاحت. ايش بيك مستعجل؟ هذا الواقف بالركن. هو هذا؟ امشي وراح اراويك ايش راح اسوي بيه. ولك انت تضرب صاحبي وانا موجود؟ اي انا ضربته، بس شو تريد؟ انا اقول لك شو اريد. الله لا يوفقك، هاي سويت؟ تعال تو لك. هاي المرة ثانية يروح بيها راضي، بس إذا جاني شو طلع له عذر. يلا نقدر له. ها عباس جيت؟ وهذا القوري من اعطاك اياه؟ هاي بنت محامد اعطتني قوري قالت لي طي لامك. اي نعم الله عليهم بنت الفقر. ها شنو ماي ما عندهم يغسلونه بعد التراب. ها شنو هاي؟ مزروف. لا يمه مو بزني، وحتى اليد قالت لي مايعه. ها شو انت شوفك مكيف؟ اخ يابا يمه ليش؟ عوف الليش، او هسه تروح تجيب لي قدر معدهم وتجي. اي يمه صار. انا اعلمها، دخل لعباس يجيب القدر، اذا ما خسفه ورجع لي اياه وحرق قلبها نفس ما حرقت قلبي. هذا القور بعد ما يفيد. نعل على ابو حظي، وين ما ذبح سوده مصخمه كان هالدنيا افترت وياي. صدق لا قال الشاعر، شو احكي لك من العوز، سالفته غمه، اتمنيت زلمة وياي وبيد انا طمه. هسه لو عندي فلوس ما اشتريت لام قور وخلصت من هاي الطلابه. ها شنو شكو صاير؟ شنو هالصوت؟ لا ماكو شيء، بس جيراننا جابوا لنا القوري وطلع مزروف وذبيته. زارفين القوري كل من وراك، انت اعطيتيه. اروح اجيب قوري من السوق، امنا لله، واخر هيك. ذولا شلعوا قلبي، لحقوني على القوري وزرفوه، على ساعة اهج من البيت وبعد ما يلقوني. هذا ما مطين قطن ما يرى. وهذا طف الجوزه عليه. هذا منطق زين. هاي ايش بيه هذا؟ استاذي ايش بيك تسولف وحدك؟ شنو صار عندك طبق؟ اي صار عندي طبق من ورا هاي العالم، ما اشوف الدفتر كله دين. وهذا الشهر ابو عباس رحت له؟ اي رحت له، وهذا خامس شهر ادق الباب وما حد يطلع. ايك شو اتهمني تكذب؟ وين 5 اشهر؟ هو انت صار لك شهر من اشتغلت وياي. ها؟ مو هالشاقه وياك؟ شاقه وياي؟ قوم قوم اقطم ال wire مال ابو جاسم، صار له 4 اشهر ما مطينا، يلا قم. صار استاذي. هسه نسيت شي اجيب مسواك، يلا مو مهم المسواك، اهم شيء اجيب القوري. هذا ابو عباس، ابو عباس وينك؟ ها هذا قاسم ابو المولده شريف. ها قاسم خيرك قول. شنو القصة ابو عباس؟ ليش ما اعطينا فلوس المولده؟ يا معود يا فلوس المولده، غير كل شهر اعطيك، شنو هو شبيع؟ يا كل شهر يا معود، هذا رابع شهر انتم ما مطين. عمي شنو 4 اشهر؟ غير كل شهر يجينا هالولد اللي وياك وطيه. ولد يا ولد. عمي لا تسوي روحك غشيم، هذا الولد يشتغل وياك اسمه حميد. انا اخوك حميد؟ اي عمي، وحتى قبل الموعد اعطيه، ليش شبيه وياك؟ شبيه وياي؟ عمي هذا صار 4 اشهر منه مبطل وقاعد يجيك ياخذ فلوس المولده، وين يروح يطير انا علمه. يلا واتهم اعطيني فلوس المولده. شنو هو؟ اعطيك فلوس المولده؟ روح عم روح خذها من حميد. خرب حظي، وين ما ذبها سوده مصخمه؟ من هذا وقتك هسه؟ الو ها صانع جديد النتل؟ يلا ثمان الله ثمان الله. اخ يا براسي، هذا مو يدعي تقول شاكوش، وهذا الجبان عباس عفنو شردان علمه. هاي شنو هاي؟ انفصلت الجوزه، الله اكبر، واحد ما يرتاح بهذا البيت. هاي شنو ميتة عدلة اني؟ عبالي بيتنا انقصاف. هاي شنو الباب عندك؟ جايتك. وليك طايح الحظ، اكو واحد يدق الباب، هم زين ما تكرهبت ومتت من وراك. هم زين ما مت من وراي، وانا ايش عليه؟ عباس وين؟ انت شعليك؟ طاح حظك وطاح حظ عباس، يلا امشي منا. هاي شنو هاي؟ هاي مو مرة بيها رجولة اكثر من ابوي.